كل سنة وانتم طيبين. بمناسبة العيد النهاردة هنعمل مع بعض الممبار. زي ما انتم شايفين معايا البصل كده قطعته 4 بصلات كبار، ومعايا طماطميتين قطعتهم مكعبات صغيرين، نزلت بفلفل اسود وملح وكمون وبهار وشطة وملح. هنبدأ بقى نخلط كل المكونات دي مع بعض، ندعك البصل مع الطماطم كويس جدا لغاية ما يختلطوا مع بعض تماما زي ما انتم شايفين كده، عشان القوطة كمان تطرى شوية. احنا هنعمله ني في ني طبعا مع بعض. زي ما انتم شايفين معايا عصير طماطم نزلت بيه، وكمان معايا نص كوباية من الزيت، وهقلب كل المكونات دي مع بعض. وبعد كده هنبدأ ننزل كمان بالخضرة. انا غسلتها وقطعتها، هنزل بيها دلوقتي زي ما انتم شايفين كده. وهنبدأ برضو نقلب المكونات كلها مع بعض لغاية ما يختلطوا تماما. زي ما انتم شايفين بنقلبهم كويس جدا، وبعدين هنبدأ ننزل عليهم بالرز. والرز طبعا على حسب الكميه اللي عندك من الممبار. زي ما انتم شايفين طبعا احلى الاكلات في العيد تعرف كده هي الممبار طبعا، والفشه والطحال والكرشه. زي ما انتم شايفين كده هنبدا نقلب كويس جدا الرز مع الخضره. بعدين نبدا نحشي. بحط صباعين الاتنين كده في قلب قطعه الممبار، وانا مقطعاها صغيره عشان تبقى سهله وانت بتحشي. مش هتحشي وهو طويل بعدين تقطعي، لا انا قطعته صغير وبديت احشي زي ما انتم شايفين كده. ومش هتملي الممبار كتير رز، لازم الرز يبقى مهوي كده مفروض فيه، مش تقيل فيه، عشان ما يتفرتكش الممبار وهو بيستوي على النار. زي ما انتم شايفين بعمل التانية زي ما قلت لكم، بفرد الرز فيها خالص لغايه ما تفرد تماما. بعد كده تكوني مولعه على ميه بتغلي، وتنزلي تحطي فيها فلفل اسود، وتنزلي وبصلايه، وبعدين تنزلي عليها بالممبار. اول ما يبتدي يغلي زي ما انت شايفه كده، هتودي عليه النار وتحسبي له من ساعه الا ربع لساعه. بعد ساعه الا ربع تشوفيه استوى ولا لا. لما كانش بتسيبيه شويه هو كده استوى تماما معايا زي ما انتم شايفين. عينته خالص بقى من قلب الشوربه بتاعته. طبعا الشوربه انا بحبها جدا. هنجيب زيت طبعا على النار كده، ونبدا نحط الممبار فيه ونحمره، وما ما تتكيش عليه قوي في السوا عشان يطلع معاكي جوسي وحلو كده. لما تقلي عليه بينشف منك وبيجلد، لكن خليه جوسي واحلى ممبار ممكن تاكليه بألف هنا.